السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في نهار جديد على قناتي وقناتكم دويجه شانيل. عارفه راسي غبرت عليكم بزاف، ولكن ظروف خاصة. المهم كما كتعرفوا كاملين، عيد الاضحى على الابواب، وهاد الاجواء صراحة كتعجبنا واجواء زوينة، وبزاف الناس يعني كيقلبوا بحال هاد les vidéos هادو. يعني كاين بزاف الناس ما عارفينش منين غيشريو العيد ديالهم، فحاولت انني نتقاسم معكم هاد الضيعة هذه اللي تقدروا انكم تمشيو تشريو من عندهم، اللي صراحة ما نكذبش عليكم اللي كل عام كناخذ من عندهم. وبقاو معايا في الفيديو حتى الاخير باش نحاول انني نشرح لكم الطريق فين كاينه بالضبط هاد الضيعة هذه وفين جات بالضبط. هي جات صراحة في دار بوعزه. انايا هنايا كما كتشوفوا معايا غنحاول من دار بوعزه، يعني نقول من حدا ماكدو ديال دار بوعزه، وغتبقاو غاديين معايا حتى للضيعه exacte، ونتقاسم معكم كل شيء، يعني من الاثمنه وحتى الحولي اللي عندهم وكل شيء غادي يكون ان شاء الله في هذا الفيديو. خليكم معايا ما تمشيو فيه. المهم كما شفتوا معايا، هذه هي ال rond-point الاولى اللي دزت عليها فين كاين ماكدو ديال دار بوعزه، الهبطه ديال واد مرزق، مشينا معاها نيشان كما غتبقاو غاديين معايا في la vidéo. المهم كنعتذر لكم على الفيديو، يعني ماشي شي تصوير، المهم بعدا راه موضحة كلشي في la vidéo الطريق. هنايا وصلنا حدا بيترومين، حدا اكوا بارك، كتبقاو غاديين في نفس الطريق يعني نيشان، ها هو اكوا بارك، بقاو غاديين يعني ما بعيداش بزاف. المهم دار بوعزه راه معروفة ماشي. المهم هكا هنايا station افريقيا، بقينا غاديين شوية عاوتاني، دزنا على كارفور ديال دار بوعزه حتى هو. المهم هنايا راه الدنيا تبدلات صراحة، شحال هادي ما بقيت جيت انايا هنايا لدار بوعزه، بانت ليا الدنيا هنايا تبدلات ولات زوينة. المهم بقاو غاديين معايا في الطريق كما كتشوفوا. المهم هنايا كنبقاو غاديين في الطريق ديال دار بوعزه، الطريق اللي كنكونوا غاديين بها كما كنعرفوا كاملين، كاينه الاربعة، كاينه الجماعة. المهم هنايا وصلنا لكارفور ديال دار بوعزه، هو هذا. كنبقاو غاديين نيشان طريق ازمور. وكما كتشوفوا انايا حاولت نسرع الفيديو شوية باش ما يجيكمش la vidéo طويل. هنايا كما كتشوفوا وصلنا لدار بوعزه او حدا الجامعة ديال دار بوعزه. هنا كاينين الطاكسيات ديال الرحمة، كاينين الطاكسيات ديال الاربعة ديال سيدي رحال، يعني كاينين بزاف الطاكسيات. هنايا وصلنا حدا كارفور الثاني، هنا فين كاين كوسموس، كاين كارفور، كاين هنا بزاف ديال كيف ما راك عرفتوا دار بوعزه تبدلات بزاف. هنايا ماكدو الثاني اللي كيتبنى هنا في دار بوعزه، هذا مازال ما تحل كما كتشوفوا، كنظن قريب غادي يعني يولي خدام. وهنايا غندورو على ايدنا اليسر، غنطلعوا بحال غاديين للخيايطه. هاد الطريق هادي راه كنقدروا اننا نمشيو منها الخيايطه، نقدروا نمشيو منها الحي الصناعي كما شفتوا. كنطلعوا على ايدنا اليسر ونبقاو غاديين نيشان. وكما كتشوفوا معايا حنايا وصلنا دابا، واخا انا مسرعة عليكم la vidéo شويه، المهم معليش باش ما يجيكمش الفيديو طويل. حنا دابا وصلنا كما كتشوفوا، هذه هي البلاكه، كدوروا على ايدكم اليمين كتلقاو هنايا النخل، كتبقاو غادي نيشان كتلقاو واحد البلاكه اخرى، كدوروا على يدكم اليسر، ها هي غتبان لكم البلاكه الثانية ديالهم، ها هي. دوروا على ايدكم اليسار، تزيدوا واحد شوية في الطريقة هذه، يعني راه ما بعيداش بزاف. وحنا هنايا وصلنا كما كتشوفوا، راه تبارك الله كاينين الناس، الناس صراحة الله يعمرها دار، كيتعاملوا. كاينين عندهم هنا كما شفتوا انايا غنجي عند هنا كيف كيقولوا الرقيقة، يعني السردي، رقيقه هنايا تبارك الله، يعني كاين في المتناول ديال الجميع. عندهم غير الكيلو، ما عندهمش المعاينة. هنا تبارك الله شو الخير، وحتى العلف تبارك الله، يعني كيعلفوا العلف زوين ما شاء الله. هنا تبارك الله الحولي كيفاش داير تبارك الله ما شاء الله، الخيرات البلاد. يعني هنايا ما كاين عندهم اختيارات، كاين السردي الرقيقة، كاين تبارك الله الغليظة، كاين حمرة الراس. هانتوما كما كتشوفوا معايا تبارك الله الخير، يعني وفي متناول ديال الجميع. يعني الانسان بغى شي حولي صغير راه موجود عندهم، بغى حولي يعني كبير، كل واحد المستطاع ديالو، يعني كلشي موجود عنده. هنايا تبارك الله هاد السردي هذا مديرين ليه 72 درهم الكيلو كما كتشوفوا. تبارك الله الخير، وكاين تبارك الله عندهم الخير. هنايا جينا، ها نتوما هنا راه كاتبين في هذا الحيط هذا، كاتبين السردي الكبير 70 درهم الكيلو، وحمرة الراس دايرين لها 65 درهم الكيلو، والسردي الصغير دايرين له 72 درهم الكيلو. هنا تبارك الله شو السردي هذه الغليظة، كاين الناس اللي العشاقه اللي كيعشقوا هكا الحولي كبير تبارك الله راه موجود. ويعني عندكم اختيارات، يعني انسان كل واحد والمستطاع ديالو، يعني بغى يمشي الحولي الغليظ راه موجود عنده تبارك الله كاين، بغى الحولي الصغير كما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو، يعني راه تبارك الله راه موجود عنده. وعنده كما كتشوفوا هنايا، كما غتشوفوا معايا حتى حمرة الراس حتى هي كاينه البرقيه. هنا شوفوا معايا العلف ديالهم، هنا تبارك الله العلف كيعلفوا هنايا الشعير، كاينه الفصه، كاين الفول، يعني راه تبارك الله واحد العلف اللي هو زوين. شوفوا تبارك الله هنايا حمرة الراس اولا البرقيه كيف كنقولوا، تبارك الله. يعني واخا تبان لكم صراحة انا كتعجبني البرقيه على السردي، صراحة ما نكذبش عليكم، انا البرقيه كتجيني زوينة ولحمها بنين ولكن الاذواق يعني كتختلف، كل واحد والاختيار ديالو. هنا البرقيه هادو البلاصة هادي دايرين فيها البرقيه، كاين الغليظ كاين الرقيق، يعني كل واحد والاختيار ديالو، كل واحد وعلاش استطاع بغى ياخذ. يعني بغيتو تجيو تشوفوا مرحبا بكم، راه شفتوا l'adresse ديالهم فين كاينه بالضبط، راني وريتكم. كتجيو على طريق ازمور، انا بديت لكم من حدا ماكدو ديال فين كاين الهبطه ديال واد مرزق، من تما فين كاين كريزي بارك وكاين ماكدو تما. يعني جينا على طريق نيشان طريق ازمور وتوصلنا للضيعه كما كتشوفوا. واثمنه صراحة مزيانه، وحتى الحولي تبارك الله يعني في المتناول، يعني كاين الصغير كاين الكبير، يعني كل واحد والذوق ديالو، كل واحد علاش قد. وحتى تبارك الله العلف راكم شفتوا معايا راه زوين. وكانت هذه هي النهاية ديال الفيديو ديالنا، نتمنى الفيديو يعجبكم من الاعجاب ديالكم. المهم انا غنخلي لكم النمرة ديال التواصل باش تواصلوا مع السيد الا بغيتو تمشيو وتشوفوا بعينيكم، يعني راه تشوفوا في ارض الواقع كما كنقولوا. غنخلي لكم النمرة التليفون ديالهم في اول commentaire. بسلامه، bye bye، الى فيديو قادم ان شاء الله.